السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بغيت نوريكم واحد الطريقة باش تكريو الطوموبيله ديالكم قبل ما تمشيو للمغرب وتلقاو الطوموبيله ديالكم اللي درتو مع هذوك الناس اللي ما يقدروش يغشوكم، حيت هذا ال site الالماني هو اللي تيصار على باش يدوز هذه الطريقة، هذه المسالة هذه كلها على ميورام. احسن ما نتعرضوا للمشاكل اللي كنا تنتعرضوا لها ديما، تتكري طوموبيل ولا تتعيط لشي صاحبك في الاخر تيقول لك لا طوموبيله خرجات، لا طوموبيله زادت في الثمن. هذه تتكري من هنا الثمن جد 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 مناسب، يعني في النهار اقل من 200 درهم، اقل من 20 اورو في النهار. وانت تختار اين l'assurance بغيتي، والاكثريه تكون فيهم full casco، يعني l'assurance tous risques اللي ما تخاف والو، اللي اي حاجة طرات ماشي شغلك فيها، من غير الا درتي شي حاجة يعني شدك الرادار شي حاجة هذوك تتخلصهم، داكشي علاش تكون la carte ديالك ماشي تيقطعوا لك دوك الفلوس. هذوك الفلوس يبقاو غير ماشي تم بلوكينهم، يعني شادين الا فات واحد المدة وما جات حتى شي شطراف حتى شي سميتو ديال الرادار، ديك الساعة تيطلقوا عليكم. فهمتي؟ انا باش نسال هذيك القضية نخلي لكم واحد ال lien اللي direct غيخرجكم من هاد la page. المهم la page هادي اللي غيخرجكم direct لهنايا. هنايا تديروا المدينة اللي هي بغيتوها، وهنايا تقدروا ديروا المطار، هنا تديروا امتى بغيتوها تالاش، وهنا التوقيت. من الاحسن تخليو واحد ساعة ولا نص ساعة من بعد ما تتوقف الطيارة، يعني تتخليو باش تاخذوا ال bagage ديالكم داكشي، وتديروا هنايا. وكما تشوفوا تيعطيكم هنايا، هنا تيتيليشارجا باش يعطيكم جميع les offres اللي كاينين. تتخليو تيتيليشارجا كامل، تيتيليشارجا شو شحال من Angebot كاين، اكثر من 4000 Angebot، يعني زايد مازال 5500. المهم هنايا تيبداو من 81 اورو لمدة 7 ايام، يعني ما جيش حتى شحال نقولو هنايا. الا شدينا 81 اورو قسمناها على 7 ايام، 7 ايام غتعطيك 11 اورو، يعني بحال تقول 100 درهم، 100 درهم النهار. المهم حنا نشوفوا احسن حاجة، يعني احسن حاجة تيكون بحال هكذا، تيكون هنا كلشي خضر، يعني هنا full casco، يعني tous risques، يعني ما يبغى يتهرس الزجاج، الروايد اللي كانوا هما المسؤولين، انت ما مسؤول على والو، فهمتي؟ وكما تشوفوا بان الاثمنه جد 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 مناسبة. وهنا هاد ال site هذا الى مشى تداع، يعني صحاب هادوك اللي تيبقاو يصيدوكم في المغرب، صحاب ال location داكشي، غيوليو غينشدو الدبان، يعني اما يخدموا بالمعقول ولا ما غاديش يقدروا ينافسوا بحال هاد ال site هذا. وكما تنشوفوا هنايا في Flughafen كازابلانكا، يقدر يجي سميتو تلقاهم في الرباط، تلقاهم في فاس، تلقاهم في وجده، في تطوان، في الناظور، يعني في اي بلاصة نتوما كاينين. يعني الاثمنه جد جد مناسبة. وهنايا تتشوفوا بيجو 208، تتشوفوا بيكانتو، على حسب الطوموبيل اللي بغيتو. وفي هاد الجهة هنايا تقدر الى شي حاجة بغيتيها extra، بغيتي طوموبيله كبيرة، بغيتي premium classe، فهمتي؟ premium classe شي حاجة مزيانه، تدير هنا premium classe تعطيك طوموبيلات كبار. انت غادي سكودا تعطيك ال MG 5، يعني عندهم بزاف بزاف بزاف. هنا عندهم، هي عندهم ال BM X1. يعني هاد ال site هذا عجيب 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 وزوين، وكما قلت لكم انا بالتجربة يعني جربته، وزعما كون ما جربتوش انا ما غاديش ننصحكم به. وهنايا كاين هاد القضية ديال premium Schutz هنايا، يعني كلشي full casco tous risques، يعني ما غتبقى نتايا حامل المسؤولية لتا شي حاجة، فهمتي؟ تدير هنا premium، هنا تنحيدو هادي شي وتعطيكم اثمنه. كاينه الداسيا حتى هي الا بغيتوها كبيرة، كاينه هنايا سكودا. يعني هاد ال site كما قلت لكم عجيب وجربت فيه بزاف د الحوايج. انا دابا وريتكم هادي ديال بان location ديال les voitures، ونوريكم حوايج اخرين اللي زوينين بزاف اللي درتهم في هاد ال site. الا عجبكم الفيديو كتبوا لي وقولوا لي الا خاصكم شي حاجة، ونوريكم بزاف الحوايج اللي تقدروا فعلا زعما ديروا فلوس بزاف، يعني ما تضيعوش فلوسكم غير هكذا، ما تخليوش من غير الفلوس، يعني ما تخليوش الواحد اللي يستغلكم بواحد الطريقة خايبة. المهم الفيديو الجاي ان شاء الله ونوريكم حوايج اخرين. وما تنساوش انا اللي غنخلي لكم من التحت، يعني تكليك عليه تتخرج لك هاد la page هادي وتقدر تشوف كاع les offres اللي بغيتي.